عشان ما يعرفش حقه فين. دار مكنة ضراوة مش عارفة تدري 7 سنبلات، في كل سنبلة 100 حبة. بقوا كام حبة دلوقتي؟ ما هو ده مقياس اللي انت سايبه وشغال في البلابوك. عرفت ان فيه طرق تخليك تريلياردير بحرف واحد قائم على علم، او برقم واحد قائم على علم. عندما تتاجر بعلمه، احنا بنطلع لله 99 والواحد اللي بنبزنس فيه آلات. بنديك علمه، عملت بها عملت ما عملتش، انت في النهايه شاري مني آلات، وكل لله ونحن عليها خدام وموصلين لمن يستحق، حراس عليها لأنها أمانة. آل الديمومة توفر تريليارات الجنيهات على الأمم كافة، الفقير يلاقي ياكل والمسكين يلاقي ياكل. اللي بنهدله بيته لقينا آلة تزود الرقعة الزراعية، نقوم نحط فيها الزراعة، والولد يركب توك توك، يبقى عنده توك توك، يبقى عنده عجلة بجنزرين كده. وما نهدلوش بيت، لا نشوف فكرة، لأن الولد هيجيب 10 وال10 هيجيبوا 100. قانون الطاقة الثابتة آدم 1 زائد ثبات الطاقة أمنا حواء، يبقى ده 2 بيساوي حركة دائمة 9 مليار. إنسان أهو في ذاته كله حواء وآدم، وشجرة وسخة بناكل منها أهو. لو ما كناش أخطأنا، أمال هو يعني اللي أبونا آدم اللي أخطأ وإحنا اللي ما أخطأناش؟ وخطأ خطأ واحد. أنت عارف أنت أخطأت كم خطأ في كم نفس؟ يكمن بداخلهم فكر داخل نفسك المريضة حتى يترجمهم عقلك المظلم اللي لا يرى إلا مادة سوداء لا وقح رياح لا ترى بل يسمع ما بها من أصوات. عرفت يا ابني القرية السياحية؟ مشروع القرية ده لأهل. بيجي بقى اللي بياخد بقى توكيل بالأوبر، توكيل بالقرى المعلقة، توكيل بالنهر المعلق اللي يزيد الرقعة الزراعية والسكانية أيضا، لأني وجدت المياه اللي هتغزو أزيد الرقعة الزراعية وأوفر للشخص، أخليهم جنب بعض وأزيد لهم الرقعة الزراعية برضه. حل، لأنه بيتكاثر الشعب، أوجد للتكاثر حل. لكن هديت لواحد بكرة هدي ل10 بعده هدي ل100، يبقى أنا كده كسرت المثلث. كيفية إحيائه لا اقعد يابا جنب أبوك ولا يهمك، إحنا عندنا الفكرة اللي تطلع نهر معلق وناخده بيه الصحراء، بس هنجيب لك توك توك وهنديك 3-4 فدانين زيادة، وفي آلة الدفع الذاتي ومية وكهرباء، وازرع يا حبيبي وابقى روح وتعالى بالتوك توك يا حبيبي، وخليك جنب بابا وماما، بابا عويس وماما شباب. ماشي فكري عشان ما تنساش تاني. هو ده الموضوع سهل، بس لمن يراه سهلا ومن يراه صعبا هذا ما استصعبه ما شاف الا الصعب، استسهله لين له الصعب. فهو ده الموضوع. بسيطه ما تستبسطهاش، صعبه ما تستصعبهاش، سهله ما تستسهلهاش. تعرف تقول كده عشان ما تقولش الواد ده بيقول ليه، الواد ده عادي يباعتك. لا، ده موقف حصل من اهل قريتي اللي انا ما رايت فيهم حد وحش، وان مشروع بسيط رأوا رزق بكره فقط تراهم خير مستضيفين، خير علم، خير أدب، خير استقبال، خير أخلاق. وزي ما ذكرت فينا كل الديانات، ولكننا كلنا أحباب خالص وكده خالص. فأن كل العالم آية، وأنا شايف الآية آية عظيمة إن بها 1% قادرين على تغييره.
ما هو أصلك لو فاهم ما كنتش قول أتيت بدين جديد. يا أخويا أتيت بدين جديد، طالما أنت ما فهمتش من القديم حاجة. أتنك بدين جديد يسمى المثلث، مفتاح كل الديانات. أي مثلث الأحياء الكونية، مصطلح لا تعي عن وجود شيء وأنت في منتصفه ولا تدري عايش. هذا المثلث دين جديد. أتى مسيلمة الكذاب. طب يا اللي مش كذاب، انت قريت القرآن واستعذت بربنا وخدت ربنا معاك واستعذت قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأول ما بدأت وخدت ربك معاك، ما انت استعذت به وخدته معاك. فتحت الكتاب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، أهو مالك يوم الدين وهو يوم الدين وهو مالكه، إياك نعبد وإياك نستعين، أهو هنعبد من غيره، اهدنا الصراط اللي بنتكلم فيه هذا المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، مش غير المغضوب عليهم. لا هو آدم غلط وإنت اللي صالح، يعني هو خلف واحد ما غلطش، الكل نزل بقانون غلطان، كفايه كل من شجرة الزقوم، شجرة الحميم اللي تحسبها نور وهي نار. أوعيت هذه المقاييس عندما تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، معارج ومدارك، بسم الله الرحمن، استعاذت بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم، اخترقت باسمه، بداية اللانهاية، السين المثلث، لأنه هو الأول والآخر وأنت في المنتصف. باء سين ميم، باء بداية اللانهاية، السين المثلث، ميم الدائرة المغلقة. ما أنت عرفت في الألف نواة الألفية، يبقى بنقول الحمد لله رب العالمين. العالم الأول اللي احنا فيه دلوقتي، والعالم الآخر القيامة الصغرى اللي داخل قيامة كبرى، وقيامتنا احنا الكبرى بقانون فرض كفاية ولا الدبر. يبقى قبل ما بتقرأ القرآن بتستعيذ بالله من الشيطان الرجيم وباسمه، أي بيه، بسم الله الرحمن الرحيم، بتقوم نازل وادي البقر، بتبدأ بالبقر، ألف ألفية صراط المستقيم، لام شمسية ولام قمرية، ميم الدائرة المغلقة أم الأزواج الأرض. يبقى ده المثلث دين جديد ترى من خلاله دينك القديم اللي لا تعي منه حرف واحد، وإلا كنت وعيت ألف معناه إيه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفتحت إزاي؟ ملك وخير ملك يوم الدين، رأنا وجهه من خلال وجه الناس الطيبين، أخلاق من أخلاق الناس الطيبين، خير خليفة، وخير خليفة للأنبياء من تشبه بهم، وخير خليفة بمن تشبه، وحبل موصول يشكل سبحة مفروطة، بداية اللانهاية، سبح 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 سبح. في المولد، مولد النبي جمع أنبياء، يشكل قرآن عظيم في ألفية عظيمة، لام شمسية وقمرية، ميم الدائرة المغلقة. أنت فتحت أهو، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. العالم بقى الأول أهو اللي أنت نزلته ده، والعالم اللي هيريك إياه إلى أن ترى. يبقى هذين الزوجين لا يرى، ولكن كأنك ترى من خلال استخلافك إياه، من خير أدب، خير علم، خير أخلاق، خير حضرة، خير كلام، خير إلقاء، خير تدبر، خير من يوصل. ونهر الخير معنى خير واحد، ولكن لها مئويات كوثرية لا نهاية له. ولكن هل تدبرت معناها الأولي؟ موقف وراه ديمومة. الذين أنعمت عليهم
اللي طلع فوق، غير المغضوب عليهم اللي بينزل تحت، ولا الضالين اللي مش فاهمين ايه الحكايه ولا منين يودي على فين. شجره ليس لها من قرار، طرح شجره الشيطان، ما هي تطرح ملائكه وشياطين وخزعبلات ما هو كل مرسلين بقى. امال مين ارسلنا يا سيدي؟ بقانون مرسل كفايه. اول شخص نزل ادم مرسل، ومنبئ سينبئ بغلطته، يبقى ده المغضوب عليه نزل تحت، جه من هذا الصراط المتكسر اللي قاعد تطول فيه وتأثر فيه. بأول حاجة اللهم جنبنا الشيطان، ما أنت نازل تخترق الدار المغلقة عشان تنجب الأزواج الشمس والقمر وتنجب الذكر والأنثى. نسيته نساك. يبقى هنا مقياس كأنك ترى، لأنك ترى من خلال الرؤية المجسمة الدالة على لا ترى من خلال الرؤية النسبية والمعادلة. الرؤية من خلال المسميات والمعادلة من خلال الأبعاد. يبقى ده المغضوب عليهم اهو، لأنه أخطأ نزل ياكل من شجرة الزقوم. يبقى ادخل القرآن هذا. صراط الذين أنعمت عليهم اللي طلع يا حبيبي، غير المغضوب عليهم اللي قاعد يجي كده، اللي جاي يتعلم في مركز تدريب ويطلع كويس السي، عيد صغير إلى عيد أكبر، أيام صغرى إلى أيام كبر، وبقانون فرض كفاية إما الإنسان بيموت قامت قيامته، طلعت شمسه من المغرب. اللي عايز توقف الشمس تعرف تقوم ماسك بتاعتين كده، دي الشمس والقمر، وواحدة ونص بحسبان ترقص الدنيا كده، حاجه كده. الاستاذ يمسك زوجين كده، ايه ده؟ اصله فرعون، بس هنمسكه دائرتين مغلقتين اسمها شيخ خليل، هيعمل كده واحده ونص. والدنيا هتوريه بقى هارون الرشيد ايه الحكايه. يا شيخ أنعمت عليهم اللي فوق، غير المغضوب عليهم اللي لسه قاعدين يعافوا هنا مش عارف ايه خبطوا، غير المغضوب عليهم اللي نازل، ولا الضالين اللي لسه مش فاهم مثلثه. يعني ايه مثلث؟ يقول لك عيل صدق ولد على طول، تقول يعني ايه المثلث؟ دين جديد. ايوه دين جديد، طالما انت البعيد ما فهمتش من القديم حاجه. وهذا الدين الجديد القائم على مثلث الأحياء الكونية الناموس، الكون الأعظم يكمن في الألف يا سيدي، في قرآنك اللي أنت ما فهمتش منه حاجة. بدأت من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلى صدق الله العظيم، وما رأيتش لا معادلة ولا نسب ولا آلات ولا كيفية تكاثر أي شيء خالص. حتى التكاثر البشري ألاكم بالتكاثر ما شفناهوش وما عرفناش حتى نتفاعل معاه، تفاعلنا معاه بأبو الهدى. فاسمع يا حبيبي، تعلم كويس عشان تعرف تتكلم كويس، لأن اللي مش هيبقى في المكان المناسب هينزل يا حبيبي. رضا يا حبيبي أيا كانت درجته وأيا كان من خلفه، لأن هذا قانون الله حبيبي وجازم حازم، والله لا يعتف لا انت ولا امثالك حتى تكونوا لمن سبقكم واللاحقين آية، ويجعل بأسكم على أنفسكم، ونحن نعلم من الله الكيفية القائمة على ذات أنفسكم المريضة، ونحن بكم محاصرين بالحرف والرقم والاسم والتاريخ. لا صيط نفسك وما انتش عارف حاجة، نعلم منك يا الله. طب ده اسلوب راجل متحضر يكلم زميله في العلم ويطلع يقول الراجل ده والله يقول كلام وحش، كلام وحش خالص، الكلام ده الراجل ده بيقول كلام وسخ. ايه ده؟ ضحكوا عليك يا شوال. صبر جميل وأنت تعي ما أقول، وإن لم تعي فسوف تعي.
أمبير عداد أيامك السود عد من أول جمعة أنت نويت فيها النية السوء يا صاحب سوء السوء، وأنت محصور بحرف واحد من وهن يخليك تمشي تهطرس في وادي هطرس. فالتزم الأدب يكون لك خير وجاء تدرى فيه، وأسفك غير مقبول. بول بول. فهذا الدين الجديد أيها الصالح، هذا الدين الجديد يعلمك قيمة الدين القديم اللي انت ما فهمتش منه حاجة، ويعلمك حرف واحد فقط، ألف، الألفية اللي ما لقيتوش علشان تاخد ربك وتدخله وادي البقر ووادي الأنعام اللي أمثالنا، ولكل أمة خليفة وكل خليفة يحكم بأمره ونعي ما نقول. ايه اللي يخليك تاخد ربك وتدخل المهرسة دي ومن غير ما تسمع أي حاجة ولا تجني أي حاجة ولا تطلع بأي حاجة، تعم على الكل، على المسلم واليهودي والكافر إلى أن ربنا يهديه، وكله في بعضه فرد واحد وفرض هدايته بطرق نحن نعلمها من الله من حيث لا تدري أنت ولا أمثالك ولا تحتسب، ومحصنين بالكيفية القائمة على الذات. فهمت يا عبيط يا مهيطل؟ من بلدك غزا سفارات العالم الجندي المصري حامل قانون الديمومة القائم على الأحرف والأرقام المنجبة لعلم حرف الألف في قرآنك فقط، ورأينا فيه ما لا تراه في كل القرآنيات لا أنت ولا أمثالك، لأننا نرى بعين الله ولا نرى بعين قراءة الإنشاء، وعندما نرى بعين الله نرى أننا في ذات القرآن ومن ذاته ومنه وفيه لابسين، لأننا من مواده وقرآنه آيات حركية ومترجلة، ومنها الصم والبكم والعمي، ومنها الكتلة اللي تعك فيه تشغيل خيبتك التقيلة، تكون لك مقياس الخيال زائد الكتلة تعك فيه استخراج خيرات هذه الكتلة منها، ومن بورها توجد مياه. يبقى من هذه الصخرة المياه لأنها الوسيلة المؤدية إلى الفضيلة. ونحن من يضع المقياس المؤدي للديمومة من خلال النهر المعلق والنهر الصناعي المعلق. وهناك فرق بين النهر المعلق من ألف نواة العشار، وهناك بين هذا والنهر الصناعي المعلق هناك فرق، التي يعمل بظل ظلال نهر النيل العظيم. فهذا الدين الجديد اللي بتتهمنا من خلاله بالإلحاد، قد ما شرحنا لك منه كمثلث ما تعداش علم الألف ورقم واحد مقياس ال11، طالما ما فهمتش يعني ايه الثلاثة والمثلث بتقول لي يعني ايه، اقول لك ده في ايدك يا راجل اهو، و33 اهو، بتتوضى 3 وبتقف في الصلاة والركوع 2 سجود 3 اهو، في 5 ب15. وقلت انا الكلام ده ما سمعتوش ليه قبل ما تتسرع وتتصرع ونراك مصروع؟ ليه ما تروتش؟ ليه ما خدتش بالسبب؟ تسألني مستكبر يالا يا بقى، انت يالا وانت ولا حاجة يالا، قيمتك نفس القيمة اللي قلتها لصاحبك اللي ارتقت منزلة انت ما تحصلش في ملابسه يالا فتلة يالا. يا تايه في برميل زفت، وخد القطران من القرآن مقياس
سرابيلهم من قطران. ده خيبة. وبرافو على اللي ضحك عليك، أنا به سعيد وأعلمهم والله بالاسم والميلاد وفيما يفكرون بقانون المدبرات أمر. ما هم زوجين، شر وخير. فنحن نعي هذا وذاك، ومعنا حرجية هذا وذاك وكوافر. يعني حرجية شيء كوافر مش كوثر. يا اللي مش شايف ولا حاجة من القرآن كامل تقول هذا أتى بدين جديد، ده أشرك، ده قال أيوة أتيت بدين جديد. طالما ما فهمتش يا بقف من القديم حاجة، يبقى مطلوب لك حاجة جديدة تسخنك، يمكن تفهم في قرآنك حاجة. والقرآن الجديد اللي انت بتتهم بالشرك والإلحاد علم حرف واحد في قرآنك اللي انت مش فاهم فيه حاجة ورقم، والحرف الألف والرقم رقم واحد. الألف ألفية، نواة الألفية، عروج ودرك، والواحد 11 طالما ما شفتش التلاتات. وقال رسول الله 3 كذا و3 كذا و3 كذا عليهم جميعا الصلاة والسلام. شفت القرآن الجديد يوريك سر قرآنك، حرف واحد فيه نواة اللانهاية أحرف، ورقم واحد فيه بداية اللانهاية أرقام، مع مراعاة ثبات الحرف زائد الرقم عليهم خيبة سعادتك التقيلة على قد جسمك.